تحياتنا لكل الاصدقاء والمتابعين. ايام قليله تفصلنا عن العيد السعيد، خبطه العيد. هذا العيد مميز، راح نبقى معيدين كل ايام العيد ان شاء الله. ان شاء الله راح نبقى الكافيين عندنا full. هاي منتجات شركة زين group. خلي ال power روح. هذا scoop، احنا ثلاثة، دير بالك يا دكتور عمر. هاي الثاني، هاي الثاني، بعد واحد، لا تخاف. هاي حجر كريم، خلي حجر كريم. يلا شو نخلي؟ الجلوتامين مانع الهدم. احنا دائما يصير عندنا هدم، نريد نروح الهدم. واحد، اثنين، ثلاثة، تسكن العبرات يم دكتور سامر. هذا ال BCA. واحد، خطة ما شلون كابتن؟ اثنين، خطة العيد السعيد. يا الله، ثلاثة. راح تصير واحد. هسه نريد الدعم من دكتور سامر، عنده هدايا جاي من المانيا. كرياتين، كرياتين، ثلاث سكوبات راحت الكل انسدت. والله خاف الكرياتين. لي انا. هسه هذا شنو؟ امينو. امينو، الاحماض الامينية. واحد. حلو. لا لا تقفل. اثنين. هاي بارك الله. ثلاثة. لا لا ترسل العين. لا قبل. بعد هاي واحد. CRA. CRA. واحد عنده جوانب. واحد. خوش. هاي اثنين لك. اثنين. النجف ترحب بكم. يا الله طبخ. دير بالك دير بالك. يا الله يا محمد يا علي للنجف. حيا الله دكتور سامر، اللهم صل على محمد وآل محمد. راح تشتغل العضلات. Physique classic body building. اول واحد يضحي الدكتور، ضحي على مود يعالجكم، على مود تعالجنا اذا بقيت على قيد الحياة. بالعافية والله. والله عمي سبع. يلا روح. انت ثقيل يعني، عيب عليك، وزنك 25 كيلو، مو تبى كل علي خيك. انا عم عندي جهال، صاحب عائلة. حميد من يربي؟ ها هي عافية. طبعوا طبعوا. كلها كلها. افا عليك بدون ما تقول. كابتن لك منك لك منك. يا يابا. بالعافية. خلي ولي خلي ولي خلي ولي سموم. خبطة العيد، كل عام وانتم بألف خير. double biceps. اضغطهم من قاعة بروجم finishing.